هنعمل اديت هنبتدي نعمل حبه حاجات كده نظبط السيشن بتاعنا. فتعالوا نشوف ازاي نعمل اديت. عشان نعمل اديت هيبقى زي كرييت، انا لازم يبقى عندي كام اكشن؟ اتنين. واحد بيجيب صفحه الاديت، واحد لما الراجل يدوس سيف يستقبل منه الفاليوز ويريدايركته على الاندكس، ولو الحاجه غلط يوقفه على نفس الفيو ويرجع له الفيو فيها الفاليوز الغلط. فهبتدي هروح على الاكشن عشان نعمل التو اكشن بتوع الاديت. فهم هيبقوا تقريبا اكزاكتلي شبه بتوع الكرييت. عندي واحده هيبقى اسمها اكشن ريزلت اسمها اديت، دي اللي بترجع الصفحه. فعشان انا ارجع لك صفحه اديت يبقى لازم معلومه اخدها منك. ايه المعلومه بالظبط؟ انا لو هاديت حاجه يبقى لازم اعرف هاديت مين، فهاخد منك انت اي دي. يبقى انا عشان ارجع لك الصفحه عايز منك اتليست الاي دي. هروح اكلم الداتابيس بتاعتي او الدومين لاير، اجيب الاوبجكت دوت وابصيل الفيو عشان تعرض له صفحه الاديت فيها الانفورميشن بتاعت الاي دي ده. فانا هكتب var imp equal underscore الامب سيرفيس اللي معايا دوت جيت، وجيت بتاخد اي دي فاديها الاي دي اللي معايا. كده بقى معايا امبلوي اريتيرن فيو، هي مش موجوده لسه، وهبصلها الامبلوي اللي معايا. نروح نعمل الفيو، او قبل ما نعمل الفيو نخلص الاكشن ريزلت الثانيه. الاكشن ريزلت اللي هتستقبل الفاليوز هتبقى بتاخد، هسميها برضو اديت. فطبعا لو سميت الاثنين اديت دي كده مش هتشتغل لو البراوزر الراجل طلب الامبلوي على اديت. عشان دي تشتغل لازم هنا اقول للام في سي انا عايز اللي تحت ديت ما تشتغلش غير معلش في بوست. اللي فوق دي اللي بتيجي بالبراوزر اللي هترجع الصفحه، انت هتحط يو ار ال انا عايز اديت، فدي جيت فيرب هيرجع لك الصفحه فاضيه. الثانيه لما تدوس سيف، فالسيف احنا هنشتغل بالبوست فيرب. طيب الاديت الثانيه دي انت اما هتسيف هتبعت لنا الامبلوي بتاعك. احنا بقى هنعمل ايه؟ هنعمل زي ما عملنا في الكرييت بالملي. if model state dot is valid، هل الامبلوي ده valid؟ لو valid يبقى ساعتها هنروح للبيزنس لاير وهقول لها اعملي موديفاي. موديفاي ديت احنا كنا كاتبين هناك كان في حاجه اسمها ستيت، هتاخد الاوبجكت وتقول للستيت موديفايد. دي بتخلي انت في مورك تعمل ابديت ستيتمنت اجينست الداتابيز بالاوبجكت ده. معناها ايه؟ ان الفاليوز اللي في الاوبجكت ده بالملي كده هتتحط في الداتابيز زي ما هي بابديت ستيتمنت. فهنا هقول له موديفاي وهبعت له الامبلوي، وبعد ما خلصت طالما الدنيا ناجحه هريدايركت على الاندكس. ريدايركت ريتيرن ريدايركت تو اكشن اللي اسمها اندكس. لو الدنيا غلط هريتيرن الفيو بتاعت الاديت اللي معايا ديت وهديها الامبلوي البايظ عشان نتعرض الفاليوز بتاعته. نروح نعمل بقى الفيو بتاعت الاديت. فيو الاديت هي اكزاكتلي نفس فيو كرييت بس بتغييرات بسيطه. فانا هاخد كوبي من الكرييت وهرينيمها اسميها اديت. نيجي بقى جوه الفيو. اول حاجه التايتل ده اللي بيبقى في الادرس بار، يعني هتلاقي في التاسك بار تحت في ويندو مفتوحه التايتل بتاعها هيبقى اديت، او في التاب النيم اللي بتاع التاب اللي جوه الكروم او جوه الانترنت اكسبلورر، فهسميها اديت او اديت امبلوي اللي انت عايزه. وبعدين احنا جوه الصفحه بقى، الصفحه مش هيبقى فيها اتش 2 اسمه كريت نيو امبلوي، نخليه اديت امبلوي. اديت امبلوي. طيب يعني انا ممكن في الاخر في البرش هبقى بكلمكم ان انت ممكن في حته شيرد، الحته الشيرد هي اللي جوه دي، الحته اللي فوق دي مش شيرد. هنا هيبقى اسمها اديت وهنا كريت نيو، لكن التيبل ذات نفسه شيرد. فالتيبل ممكن ناخده نحطه على جنب في الام سي، وينفع جوه الحته دي اقول له هات لي التيبل اللي انا واخده على جنب، وفي الايه كرييت برضه اقول لها هات لي التيبل اللي انا واخده على جنب. بتسمى ساعتها بارشال فيو او يوزر كنترول بالمعنى بتاع الايزبيونت العاديه. بس خلينا دلوقتي نعملها صفحه عاديه بالكوبي. تمام. فانا عملت كوبي، خليت بس التايتل يبقى اديت عشان تبقى صفحه اديت فعلا يعني، وهنا شلت كريت نيو خليتها اديت امبلوي. هنا بقى الفورم الميثود بوست عشان تخش اصلا في الاكشن اللي اسمه النوع بتاعه ايه؟ بوست. طيب تاني حاجه اليو ار ال، انا مش كاتب يو ار ال. لما مش كاتب يو ار ال يبقى مين اليو ار ال اللي هنبوست عليه؟ نفس اللي هيبقى الراجل واقف عليه. الراجل هو جاب صفحه الايديت ان بقى مكتوب له فوق امبلوي على ايديت على 6 مثلا.
يبقى ساعتها اما هيبوست الامبلوي على ايديت على ايه يا جماعه؟ على 6. هتروح المعلومات ديت ساعتها اما انت تبوست امبلوي على ايديت على 6 هتلاقي ان التكست بوكسز والتشيك بوكسز اتاخدت الفاليوز بتاعتها وراحت للاكشن ريزلت دي. ليه ديت؟ عشان الفيرب بوست. طب هنا الامبلوي بقى هيتملي منين؟ بيتملي البيانات بتاعته من التكست بوكسز، الفاليوز اللي مبعوثه بتبقى مبعوثه في الاتش بي ريكويست عن طريق لايك كوري سترينج بس في البوست داتا. ايام ما كنا شغالين فيدلر كنت وريتكم في البوست داتا كنت ممكن اكتب نيم ايكوال محمد اند ايج ايكوال 10 جوه البوست داتا. اللي بيحصل بالبراوزر البراوزر اوتوماتيك بيعمل اللي انت كنت بتعمله في فيدلر، بياخد الحاجات اللي في كنترولز ويحطها جوه مين؟ البوست داتا. هيبقى حاجه واحده مش موجوده، الاي دي. هل في اي دي هنا؟ انا مش عامل تكست بوكس الاي دي، بس انتوا فاكرين الام في سي بتاخد المعلومات من كام مكان؟ من 3. اول حاجه البوست داتا، لو ما لقيتش بتاخد السيجمنتس بتاعت الروت. ففي السيجمنت الروت فيه على 6، مش انا هبقى مثلا مبوست الامبلوي على ايديت على 6 او على 3 او على رقم، فهبقى انا بعت الاي دي في الروت، فهيتجاب الاي دي برضه مع اني مش حاطه في الفورم، بس هيجاب من ايه يا جماعه؟ من السيجمنت. وبعد كده كول سترينج انا مش حاطط كول سترينج، يجي النيم هيلاقيه هنا، الديت اوف بيرث هيلاقيه هنا، كل حاجه هيلاقيها جوه الفورم، لكن الاي دي هيجيبه منين؟ من اليو ار ال ذات نفسه. ماشي؟ وانا ليه اصلا ببعت له اي دي ما بعتلوش الامبلوي كله؟ انا باعت له كله، انا مش باعت له امبلوي. الامبلوي ده هيتملي الفاليوز بتاعته ازاي؟ انا بتكلم عن الايديت اللي هي اللي فوق دي بعت لها الاي دي بس. دلوقتي انت لو انسان قال لك انا عايز اديت الامبلوي رقم 6، تمام؟ عشان يقول لك هو اللي طالب منك، انا ما اعرفش عندك ايه في الداتابيز، هو بيقول لك ابعت لي الامبلوي رقم 6، يبقى ايه المعلومه اللي كانت معاه اللي عارف يديها لك؟ الاي دي بس. هو لو كان عارف الامبلوي ايه المعلومات كان ممكن يعني يبعت ويقول لك على طول، يبعت ساعتها لبوست فيرب يقول لك ابديت الامبلوي الفاليوز كده، لكن هو لسه عايز يشوف ايه اللي موجود وما عندوش معلومه غير الاي دي دلوقتي. فاهم قصدي؟ ريتيرن فيو. الفيو هنا ساعتها انا الفيو اسمها ايه؟ لا، هو احنا في الكريت كنا ساعتها اما الدنيا بتبوظ بعمل ايه؟ بريتيرن الفيو اللي اسمها ايه؟ كرييت، وبقول له امبلوي. طب انا لو شلت هنا ما ساعتها خلينا الاسم بتاع كرييت وكرييت، لو شلت كده فاكرين الفيو انا قلت لك لو شلتها بيبقى هو بيدور على فيو اسمها ايه؟ نفس اكزاكتلي اسم الاكشن. فهنا كان بيدور على ساعتها دي كده ريدندنت اللي انا ينفع اشيلها دلوقتي. فساعتها هيدور على فيو اسمها كرييت، هيلاقيها يروح مديها الامبلوي، فهتلاقي الامبلوي اتملى بالحاجه البايظه اللي فيه وبيرجع للشمال. فهنا عملنا كده اهو في الكرييت. احنا دلوقتي قلنا ريتيرن فيو، الفيو هتبقى مين؟ الكرييت. حلو جدا. فدلوقتي لو الراجل عمل بوست كان في صفحه الكرييت وده السيف، هيجي فين؟ هيجي لنا هنا. عملنا ايز فاليد لقينا الداتا بتاعته مش فاليد، فساعتها بقول له ايه؟ انا هنا ما بعملش ريدايركت. ريدايركت معناها ايه؟ هرجع لك معلومه للبراوزر والبراوزر هيطلب الصفحه الثانيه. انا هنا وانا واقف في مكاني هجيب الاتش ام ال بتاع الفيو بتاعت الايديت واقوم مرجعها لك، بس سوري بتاعت الكرييت لان جوه الكرييت، وارجعها لك، بس مش هرجعها لك فاضيه زي ما كانت هنا بترجع فاضيه. هنا ريتيرن فيو دي بترجع ايه؟ الاتش ام ال اللي اسمه ايه؟ كرييت. الديفولت لو انت مش كاتب هو نفس اسم الاكشن اللي اسمه كرييت، بس هنا انا مباصي حاجه رجع فاضي. هنا الفيو هتبقى مين؟ نفس الاكشن اللي اسمه كرييت، هيروح يجيب الاتش ام ال بتاعه، بس ساعتها هو بيجيب الاتش ام ال بتاعه هيبصي له مين؟ الامبلوي. فهتلاقي التكست بوكسز مليانه وهرجعها لك، هرجع لك الاتش ام ال. انا كده ما عملتش دايركت، وانا في السيرفر بقول لك خد الاتش ام ال بايظ دوت، ساعتها هيتعرض عندك. ثانيه واحده، الايديت بقى اما طلبت انت الصفحه رجعت لك صفحه فيها امبلوي عشان ده ايديت. الامبلوي اللي انا جايبه من الداتابيز، انت عايز ترجع صفحه فيها امبلوي. بعد ما انت خلصت والصفحه مفتوحه قدامك هتدوس سيف، مين اللي هيجي لنا؟ ده مين؟ ده اللي انت كتبته، البوست الداتا اللي انت عدلتها. فلو الداتا ديت بايظه از فاليد بفولس، انا مطلوب اعمل ايه؟ اجيب الاتش ام ال بتاع صفحه الايديت واحط فيه الامبلوي البايظ ده اللي انت بعته لي وارجحه لك. لو سليم فانا ساعتها هبعت للداتابيس تسيبه، وبعد كده هوديك على اكشن الاندكس عشان تشوفه بقى في الاندكس متظبط. ورا
الاي دي مش موجود ليه بقى؟ كنت انتوا هنا كنت انا عامل ميثود اسمها edit employee او create employee. كنت انتوا ساعتها غصب عنكم غصب عننا لازم هنا عشان ابوست ديت هكتب الاكشن يساوي employee على edit employee او على update employee سوري. انا كده مش حاطط اي دي في اليو ار ال، انا بقول له روح على اليو ار ال اللي اسمه ايه؟ امبلوي على ايديت امبلوي بس كده، مش كاتب على 6 او على 7. فلما تيجي الام بي سي عايزه المعلومات بتاعت الراجل ده عشان تملاها، هتبدا بالاي دي، مش هتلاقيه في البوست داتا هنا عندك، ما عندكش اي دي، ومش هتلاقيه في الروت فاريبلز، ومفيش كويري سترينج، فهتحط الاي دي بالديفولت اللي هو نل ماشي او زي او زيرو. فهتلاقي ساعتها راح في الموديفاي الاي دي زيرو. لكن اما انا هنا سميت الميثود دي بنفس دي، ده خلاني اقدر اعمل ايه؟ اقدر ان انا وانا واقف هنا ما احطش اصلا يو ار ال جوه صفحه الاديت. فليه ما حطيتش يو ار ال؟ لان الصفحه اللي لما انت جبتها كنت جايبها بيو ار ال اديت على سامسونج. اما هتبوست انا امبلوي على اديت دي بالنسبه لي يو ار ال سليم، مش محتاج انا اكتبه هنا تاني اكسبليسيت. يعني دي انا لو كنت بقى عايز اعملها، كنت ساعتها لو عايز اكتبه اكسبليسيت كنت هكتب اكشن ايكوال ات يو ار ال دوت اكشن بتاع صفحه مين؟ الاديت، وهقول له كمان يبقى بعت معاه الاي دي بتاع الراجل. هو اوريدي بقى اليو ار ال بتاع الصفحه عباره عن امبلوي على ايديت واي دي الراجل، يبقى انا ساعتها مش محتاج ان انا احط الاكشن ده اكسبليسيت. انا قلت لكم لو انت شلت الاكشن ده ايه اللي هيحصل؟ هيبقى الاكشن بتاع الفورم بيكوال اللي محطوط فوق ماشي. فساعتها الفورم لما تيجي تعمل بوست هتعمل بوست فيرب، واليو ار ال يساوي اليو ار ال اللي واخداه فوق هتاخده وتعمل بيه بوست فيرب ماشي. طيب تعالوا دلوقتي احنا كده خلصنا الايديت، نروح نجربه. عشان نجربه عايز اروح الاندكس اتاكد ان احنا حاطين بutton edit. مش حاطين، احنا حاطين بس ايه؟ delete. فاقول له هنا اعمل لي هنا ده عايزين هايبر لينك لما يدوس عليه يروح للصفحه بتاعت مين؟ الايديت. هينادي انهي اكشن من دول؟ الاولاني ولا الثاني؟ هو عايز يجيب صفحه الايديت. مين اللي بيجيب صفحه الايديت؟ اللي بتاخد اي دي ولا بتاخد امبلوي؟ اللي بتاخد اي دي. فعشان هو ينادي اللي بتاخد اي دي فالمطلوب يكتب امبلوي على ايديت على رقم، او امبلوي على ايديت علامه استفهام اي دي ايكوال كذا، يا كويري سترينج يا روت فاريبل. فاحنا عايزين هايبر لينك يبقى بالطريقه دي. فعشان نعمل هايبر لينك هنقول له اتشمال دوت اكشن لينك، وهقول له هسميه يظهر للراجل الاسم بتاعه ايديت، يروح على الاكشن اللي اسمه ايديت اكشن لينك سوري. وهقول له انا عايز في داتا تحطها على اليو ار ال سواء از روت فاريبل او في كويري سترينج انت تصرف. والداتا دي عباره عن ان الاي دي، طبعا زي ما قلت لكم انت مش شرط في الانونيمس تكتب الاي دي ايكوال كذا، ممكن تكتب على طول اسم الحاجه دوت اي دي. طيب نرن كده. بيسجل. انا عايز صفحه الاندكس، فالاندكس ديت هقول له ايديت للراجل ده، راح جاب الفاليوز بتاعته. مش احنا كنا بنجيب الاي دي جيفن الاي دي وشايفين مكتوب ايديت على واحد، ده اليو ار ال اللي كان موجود في الهايبر لينك. اهي الهايبر لينك لو احنا بصينا تحت خالص هتلاقي مكتوب امبلوي على ايديت على واحد، لو في امبلوي 2 امبلوي على ايديت على 2، لان احنا كنا في الفور ايتش بنعمل هايبر لينك ازاي. فساعتها لما اروح ايديت دي هتخش على الاكشن لينك اللي في جيت فيرب، والاي دي هيتبص از اي دي، جبناه من الداتا بيز ورجعنا الفيو اللي مديانها الامبلوي اوبجكت دوت. ممكن هنا نيجي بقى نقوم حاطين اي حاجه، وممكن مثلا هنا كومنت نخليها اي تي اي سيف. سيف دي هتروح لمين؟ هتروح على نفس اليو ار ال بالظبط، بس فين؟ هتيجي هنا. ليه اللي هيجيبها هنا؟ عشان سيف دي جوه الفورم سبميت باتون، فالفورم اللي احنا عاملينها دي هتعمل فيرب، قلنا الميثود بتاعته ايه؟ بوست. فهدوس سيف
هتلاقي الاوبجكت جه. كل الحاجه مليانه. الاي دي ده جه منين؟ من اليو ار ال. الفورم نفسها ما فيهاش اي دي، بس احنا قلنا الام في سي بتاخد المعلومات من 3 اماكن، يعني بتمسك بروبرتي بتجيب لها المعلومه البوست داتا لو ما فيش، روت سيجمنت لو ما فيش، كول سترينج، وتمسك النيم وهكذا. عشان خاطر دلوقتي الراوتنج رول بتاعتي كانت بتقول ايه؟ الديفولت اللي احنا سايبينها ان انت لو بعت كذا على كذا على كذا يبقى اول حاجه مين؟ وده اللي انا بعت اللي بصبت ليه امبلوي على ايديت على واحد. يبقى واحد دي تمثل ايه في الروت فاريبلز؟ اي دي. هو بيعدي باسم البروبرتي اللي موجودين. شايفين البروبرتيز الموجودين ديت؟ فاكر لما انا كنت اديتكم الاوبجكت ده كنا بنعمل في فيدلر بقى بكتب اسم الفاريبل اللي هو كلمه امبلوي دوت اي دي واقول يساوي 6، امبلوي دوت نيم يساوي 7، عشان كنت قلت لكم المعلومه ديت. امبلوي دوت نيم يساوي علي. هنا الفاليوز لو احنا فتحنا فيدلر هتلاقي مكتوب مبعوثه في البوست داتا مش مكتوب امب دوت سامثينج، مكتوب على طول نيم يساوي علي، ايج يساوي كذا، سالري يساوي كذا. الام في سي بتعمل ايه؟ اما بيجي لها اوبجكت، انا كنت قايل لكم اما بيبقى فيه اوبجكت، الاوبجكت دوت اسم البارامتر امب، والامبلوي ده المفروض انا مستني اي دي ونيم. يبقى انا المفروض لو هعمل كول سترينج كنت هقول امب دوت مين؟ اي دي ايكوال سامثينج عشان ابعت الفاليوز بتاعته، اند امب دوت نيم ايكوال مين؟ سامثينج التاني. ده شغال مع الان سي. طبعا المعلومه دي انت ممكن تحطها في كول سترينج او في البوست داتا. لو بتعمل بوست فيرب هتبقى البوست داتا زي الكول سترينج بس بتتحط في البوست انفورميشن. والام في سي لو انت بعت لها كده اي دي ايكوال 3 اند نيم ايكوال علي، كده ايه اللي انا شلته؟ ايه دي؟ ده البارامتر نيم. البارامتر نيم عندي في الميثود، البارامتر نيم هنا اسمه ايه؟ امبلوي. تمام. انا هنا مفترض ان عندي بارامتر نيم اسمه ام، فلو انا بعت البارامتر نيم دوت اسم البروبرتي يساوي كذا، بارامتر نيم دوت اسم البروبرتي الثانيه بتاعته يساوي كذا، الام في سي هتشتغل عليها. لو ما بعتش بارامتر نيم وبعت الفاليوز كده زي ما انا عامل كده، الام في سي بتفول باك للواي ديت. يعني ايه؟ اول حاجه احنا عايزينها للامبلوي اللي كان عندنا، خلونا نمشي معاها واحده واحده. اول حاجه عايزينها الاي دي، مظبوط؟ ليتس سي ان انت بعت كده، انت امبلوي دوت اي دي يساوي كذا اند نيم يساوي كذا، واحنا الامبلوي عندنا ليه في بروبرتي اسمها مين؟ اي دي ونيم. اول حاجه عندنا في الامبلوي بتاعنا بروبرتي اسمها ايه؟ اي دي. هتروح الام في سي تدور على حاجه اسمها امبلوي، اسم البارامتر اللي معايا دوت اي دي. هتدور فين؟ في الثلاث اماكن اسم البارامتر امبلوي. فاول حاجه امبلوي دوت اي دي في الفورم ديتا، فهنا في اللي انا عامله ده موجود اهو، هتاخده. يبقى كده الراجل دوت الاي دي بتاعه كام؟ 3. تاني بروبرتي اسمها ايه؟ هتروح تدور على مش النيم على طول، امبلوي دوت مين؟ في الثلاث اماكن. تمسك اول حاجه البوست داتا، هل في امبلوي دوت نيم؟ هيقول لها لا ما عنديش. تمسك الروت فاريبلز، هل في فاريبل اكزاكتلي اسمه امبلوي دوت نيم؟ قال لها ما عنديش. تمسك الكور سترينج، هل عندك كور سترينج امبلوي دوت نيم؟ قال لها ما عنديش. بتقوم عامله ايه بالنسبه للاوبجكت؟ فول باك تقول طب اجرب بس البروبرتي نيم، وتعدي على الثلاثه تاني. هل في البوست داتا في حاجه اسمها نيم؟ فليتس سي ان دي كانت الحته دي في البوست داتا، فهتلاقي اللي فيه بروبرتي او في سوري كي اسمه نيم، جاست نيم، هتاخده وتقوم حاطه ان الامبلوي دوت نيم يساوي علي. احنا لما عملنا ام في سي بقى دلوقتي الحاجات اللي موجوده عندنا دي كلها، فاكر لما انا قلت لكم الاي دي هيبقى اسم البروبرتي بالملي؟ فلما انت هتدوس سبميت هيتبعت كده، لو انت بصيت في النيم يساوي الفاليو اللي حطيتها في التكست بوكس، سالري يساوي الفاليو اللي حطيتها في التكست بوكس. فالام في سي عشان تملى الامبلوي بتاعك هتعدي، هتعرف تجيب النيم وهتعرف تجيب السالري جاست بالبروبرتي نيم. انا كنت هبعت مثلا الانجليزي بعمل بلس واحد في الاثنين. ساعتها شايف اتش ام ال اتريبيوتس دي؟ اتش ام ال اتريبيوتس ديت انا اعرف اسيت بيها اي اتريبيوت. ساعتها بقوم انا حاطط اقول له النيم بروبرتي، النيم دي هي دي اللي بتتعمل في البوست داتا مش الاي دي. هقول وهو باي ديفولت النيم والاي دي بياخدوا نفس اسم البروبرتي. يعني تعالوا كده معلش هوريكم الاتش ام ال الريندرد عشان بس تبقوا متخيلين معايا. دلوقتي
هروح لايديت واوريكم الاتش شمال اف 12 ده تكست بوكس. هفتحه كده كنترول بلس، اجيبه تاني. شايفين هنا ده انبوت، الكلاس بتساوي ده الكلاس اللي احنا كنا حاطينه اللي هو فورم كنترول، وفي حبه حاجات حطها الام في سي، بس احنا كلاس فورم كنترول ده اللي انا كنت محدده. تمام. يهمني بقى هنا الاي دي والنيم. الاي دي يساوي ايه؟ كلمه ايه؟ الاي دي يساوي ايه؟ نيم، ده التكست بوكس بتاع النيم، فده اسم البروبرتي. والنيم يساوي ايه؟ نيم. اما انا بدوس سيف او سبميت بيتاخد النيم بتاع التكست بوكس مش الاي دي. هيتاخد ايه؟ النيم هنا اسمه ايه؟ هيتقال نيم يساوي علي حسن. نيجي هنا التكست بوكس دوت النيم بتاعه اسمه ايه؟ نفس اسم البروبرتي لو تلاحظ، هيتقال and date of birth equal الكلام اللي مكتوب في التكست بوكس، يطرح ده ببوست فيرب. صح؟ انا بقى لو انا عندي الحته الموضوع اللي انت بتقول لي فيه حاجه لامبلوي وديبارت واللي كلهم موجودين والاثنين فيهم نيم في نفس الصفحه، فمش هينفع يبقى عندي تكست بوكس بنفس الاي دي، بنفس الاي دي، هو ده اللي فيه مشكله في نفس الصفحه. لكن النيم ينفع يبقى موجود في ديفرنت فورمز، لان النيم ده لازم يبقى يونيك جوه الفورم. يعني الاي دي ده سامثينج يونيك جوه مين؟ الصفحه كلها. لكن النيم ينفع يتكرر، فانت لو عندك هيبقى حاجه بتسيف امبلوي وحاجه بتسيف ديبارتمنت في نفس الصفحه، دي هتبقى في فورمه ودي هتبقى في فورمه اصلا. فاهم قصدي؟ فمش هيبقى عندك مشكله. لو عملتهم فورمه واحده ودوست سبميت هيجي لك المعلومتين مره واحده. ساعتها انت ممكن تعمل ايه بقى؟ انا هقول لك ساعتها انا هعمل ايه. مش احنا قلت لك ان الاول بيدور بالبارامتر نيم دوت الفاليو؟ بقوم جاي انا هنا بقى في الاديتور 4 بقول له ان في الاتريبيوت اللي اسمه نيم، مش ده اتش ام ال اتريبيوت، يساوي امبلوي دوت نيم. كده التكست بوكس ده هيتكتب ايه اما يطرح لي في البوست داتا؟ هيتكتب امبلوي دوت نيم يساوي الفاليو. دي عمرها ما تروح في الديبارتمنت. فهمت كده؟ فكنت انا هستخدم اتش ام ال اتريبيوتس عشان اوفر رايد النيم. ده لو انت هتعمل 2 فورم او 2 فاليوز في سبميت واحده عايز تسيب حاجتين. الاي دي ثواني معلش، انت بتتكلم اللي جاي هنا؟ ثواني. انا هعمل حاجه بس معلش. فيدلر ده بيعمل ايه؟ بيوريك الحاجه اندر ذا هود، بيوريك ايه اللي راح للسيرفر. هوريها لك بالملي ماشي عشان استنى كده. مفيش حاجه مود، هو دلوقتي اللي جاي له اتش بي بروتوكول. تعال شوف اتش بي بروتوكول مبعوث ازاي. كله معايا يا جماعه؟ دلوقتي هنا عايزين نشوف الداتا وهي رايحه للسيرفر. انا دلوقتي هدوس بريك بوينت هنا، وفيدلر ده لو اي حاجه راحت للسيرفر هيوريني اكزاكتلي ايه اللي راح. هقوم قايل له في الفورم سيف. نروح نفتح مين؟ فيدلر. عايز اقول له رو ريكويست. رو ريكويست يعني اكزاكتلي زي ما راح للسيرفر. واكبر كده. ملاحظين هو عمل فيرب اسمه ايه؟ ومكتوب اليو ار ال ايه؟ امبلوي على ايدت على واحد. جه منين ده؟ اختراع؟ جابه من الفورم عشان مش هتغير. وبعدين في بوست الداتا اهي، اقراها كده. النيم يساوي علي بلس دي معناها مسافه علي حسن، and date of birth equal اللي كان مكتوب عندك، and salary equal and email equal and الحاجات مكتوبه and email علي اي تي اي. تمام. وعدي كده and web page equal and is married equal true and comment equal اي تي اي. في اي دي. انا لما كنت بقى اشتغل بفيدلر كنت بعمل لكم حاجات زي كده بالملي. دلوقتي الريكوست لما يروح للسيرفر اول حاجه السيرفر هيعملها هو ما عندوش غير بارامتر اسمه امبلوي. هيمسك اول بروبرتي اللي اسمها ايه؟ اي دي. هيدور على الاي دي فين الاول؟ في البوست الداتا. هل هنا في حاجه اسمها اي دي؟ اي كي اسمه اي دي؟ يبقى خلاص كده مفيش اي دي. فيها مشكله لحد دلوقتي؟ بعد كده لو ما لقاش في البوست الداتا الاي دي هيروحوا يشوفوا البوست عليه فين؟ في اليو ار ال سيجمنت. اليو ار ال سيجمنت اللي احنا ماشيين معاه اول واحده ده الكنترولر، وثاني واحده اسمها ايه؟ اكشن، وثالث سيجمنت اسمه ايه؟ يبقى اسمه اي دي. يبقى بس كده اللي بنبلوي اي دي جبناه. يبقى ساعتها الاي دي هيساوي 1. يمسك تاني واحد مين؟ النيم. يبص الاول فين؟
في البوست داتا، كل الحاجات الثانيه هيلاقيها جوه مين؟ البوست داتا. فيعمل لك اوبجكت عادي خالص، الاي دي جابه منين؟ من الروت سيجمنت، والباقي جابه من البوست داتا. تمام؟ والفيرب بوست عشان كده جات لنا احنا. صعبه؟ طيب. فهنا اهو جوه الحاجه اتملت لنا. انا هاخدها اعمل بيها ايه؟ لو فاليد هسيبها واديك الاندكس، لو مش فاليد هاخد الامبلوي اللي هو بايظ ده بابا غنوجه، اجيب الفيو اللي هي الاتش ام ال، اقول لها خد الامبلوي دوت، يرجع لي الاتش ام ال دوت، ارجعه للكلاينت. ماشي؟ طيب تعالوا دلوقتي نعمل واحد تاني. متهيألي دي بس اللي كانت ريكوايرد، صح؟ ما عندش اي حاجه ريكوايرد غير النيم. مظبوط. لو ساعتها بقى لو شلته يبقى ساعتها هتديك ايرور ان الاي دي مش موجود. ساعتها بقى هعمل ايه؟ لو هي معموله كده مش كول سترينج، هقول لكم بس الوك اراوند اللي بنعمله. لو مش موجوده انا عايز اي حاجه، هقول اي حاجه هنا في البوست الداتا، مش البوست الداتا اول مكان بيتبص عليه، فساعتها بقوم عامل انبوت تايب ايكوال هيدن، صعب كده؟ وبقوم قايل له ان الفاليو ايكوال ات موديل، الموديل اللي معايا مش الموديل امبلوي دوت اي دي. صعب؟ ده كده هيظهر لليوزر، بس اما ده الفورمه هتروح، الفورمه بيحصل بيتاخد كل الانبوتس من ضمنها الهيدن، فيلاقي ان في هيدن مكتوب اسمه ايه، طبعا لازم تكتب بقى اسمه نيم ايكوال ايه؟ اي دي. فيلاقي هيدن انبوت اسمه اي دي، هياخد الكلمه بتاعته ويحط ايكوال للفاليو، فهتلاقي الاي دي ساعتها اتحط مع البوست ايه يا جماعه؟ يعني تعالوا دلوقتي هنا لو انا قلت له انا بهاك كده، قلت له الاي دي ايكوال 20، صح؟ وهرن كده، كده لما انا هروح لصفحه الايديتس هلاقي الاي دي كام؟ دايما. يعني هنا الراجل ده هبه ديت ايديها كام في الداتابيز؟ 3. فانا كده بقضيت مين يا جماعه؟ 3. هروح لصفحه الايديت، هيبقى اليو ار ال مين؟ امبلوي على ايديت على 3. نيجي هنا في فيدلر حتى نفضي الكلام ده، كنترول اكس، واقوم قايل له خليها هاي اي تي اي 3، واقول له سيف. بصوا في فيدلر لو انا جيت هنا شفت ريكوست اكزاكتلي اللي راح، هلاقي اليو ار ال جه بتاع الصفحه اللي فوق، امبلوي على ايديت على كام؟ بس بصوا هنا مكتوب كام؟ اي دي ايكوال ايه؟ جه منين؟ من الهيدن فيلد. فانتوا عرفتوا لو ساعتها لو انت ما فيش يو ار ال فوق، او ساعتها الورك اراوند بتعمل ايه جوه الفورم؟ حط هيدن فيلدز. واهم حاجه زي ما قلت لك، الكي بتاعك مش الاي دي بتاع الاندوت، الكي بتاعك هو ايه؟ البروبرتي اللي اسمها نيم. ماشي؟ هنا بقى الداتابيز او سوري السيرفر سايد، الاي دي هيبقى بكام؟ ب3 ولا ب20؟ عشان في مصدرين للمعلومات، مين اللي بتبص عليه الاول؟ البوست ديتا. شايفينه؟ طبعا هتروح الداتابيس هتدي اكسبشن ان مفيش اصلا امبلوي رقمه كام؟ 20. يعني تعالوا نكمل كده، المفروض يرجع لنا اكسبشن اهو، هيقول لك كانت سيف لان راح يعمل ابديت ستيتمنت ب 20 ورجع ايرور. طب هرجع تاني اشيل ده كده، انا مش محتاجه الهيدن فيلد هنا عشان خاطر انا كده كده موجود معايا فين؟ في اليو ار ال. ليه؟ لا مش غلط، مش غلط، بس ريكومندد لو انت عندك حاجه يونيك في التيبل ده، يعني الامبلوي مثلا في الامبلوي نيم او الامبلوي ايميل يونيك، خلي الصفحه بتاعتك الراوتنج يبقى شغال بالايميل. مثلا انت عندك كل امبلوي ليه امب نمبر موجود في الشركه عندك، فخلي الحاجه بالامب نمبر. ساعتها انت هتعمل ايه؟ اما هيجي لك الامب نمبر، هتروح تجيبه من الداتا بيز وترجع له صفحه الاديت. ماشي؟ فالمهم ان انت لازم تستخدم حاجه يونيك. انا عندي مفيش حاجه هنا يونيك دلوقتي غير النيم. ماشي؟ بس مش غلط، يعني احنا عاملين سيستمز كتير طالعه لايف بحط لك الاي دي عادي. الحلو في الموضوع ده ايه؟ لو انت شغال اي حاجه ثانيه مش ام في سي، لو انت فجاه عايز تاديت الاي دي 6 او الاي دي 3، انا ده كده ممكن ابعت اليو ار ال دوت لواحد على الميل، ما يروحش يسيرش، يقوم واخد ده كده وعامل ايه؟ بيست، هيلاقي نفسه راح لصفحه ايه يا جماعه؟ يعني ده كده اليو ار ال ده انا ممكن ابعته لمين؟ هو مين اللي بيجيب الصفحه؟ فيرب جيت ولا بوست؟ انا عامل كام اكشن ريزلت؟ انا كده ما سيفتش، انا بجيب الصفحه، انا كده جبت الصفحه.
انا عايز دلوقتي صفحه الايديت. هو دخل في الفانكشن ازاي والفيرب مش فوق؟ دخل في انهي فانكشن؟ دخل في دي. ايوه طب انا ما هو انا كتبته في يو ار ال، ما ده الصح. طب تمام، طب انا كده لو غيرت دي او دي جايه هعيد فين؟ ايوه صح. انت لو رحت هنا قلت له 3 كده انت بديت مين؟ كده 2. هو اصلا الراجل لو هو بيأديت اي حد، انت كنت هتبقى عامل له فورمه الاول في الاس بي دوت نت العاديه بيسيرش بيها، يطلع له الامبلوي يدوس عليه يا جماعه اديت. ماشي، انت كده وفرت عليه ايه؟ يعني هو كده كده بقى قصدي كاكسسبيلتي هي كان دو اللي في مخك، فاهم قصدي؟ بس انا كده الميزه في الام في سي ده بيتسمى كلين يو ار الز. معناه ايه كلين يو ار الز؟ ان كل ريسورس عندي حته الايديت لوحدها ليها يو ار ال، الكرييت ليها يو ار ال. لكن في البنت العاديه بنعمل صفحه جامبو، صفحه اسمها امبلوي دوت اس بي اكس، فيها الكرييت والايديت والابديت وكل حاجتك في الحياه. كده الموضوع ممكن اي واحد يقول لك ده على فكره انا كده عدل الامبلوي 2 ولقيت ده بيانات بايظه، اقول لك ازاي؟ فتقول له ايه؟ طب ثواني وانا ابعت لك اليو ار ال، تقوم باعت له ده، ياخده يحطه في البراوزر عنده يلاقي الصفحه فتحت على طول. فاهم قصدي؟ فده ميزه مش عيب، يعني ده ميزه ان انت تقدر توصل للريسورس بذا مينيمم ايفورت. ماشي، لو انت عايز تسيرش روح الاندكس، الاندكس بقى المفروض يبقى فيه سيرش وفيه الناس كلها. طيب حد عنده سؤال في الجزء دوت؟ عايز ادلت هنا الديليت اهو شغال، والديليت بيريدايركت، فكده احنا عاملين كرييت وابديت وايه يا جماعه وديليت. طب انا عايز حاجه دلوقتي، هكرييت اي 2 يوزرز كده. ثواني قول تاني. الهيدن فيلد اللي انا كومنتيته ماله بقى؟ لو انا مثلا شلت الايه؟ شلت شلت من الرول، ساعتها غصب عنك لازم تحط الهيدن فيلد، ساعتها لازم تحط الهيدن فيلد. تمام؟ بالظبط. بس احنا ليه بنعمل الكلام ده؟ يعني الاي دي اللي فوق ده احنا حاطينه عشان الراجل يقدر يوصل للايديت بتاع اي حد جاست باي تايبنج يو ار ال. ده فيتشر، فاهم قصدي؟ يعني دلوقتي الناس بيتندوا كده في الفيسبوك. في الفيسبوك انت بتفتح تسيرش، ولا ممكن لو انت عايز اديك او لينكدين، عايز اديك لينكدين بتاع واحد، مش ممكن اديك يو ار ال كذا على كذا على محمد رضا؟ هو محمد رضا حاطه عنده يونيك، فيعتبر اكنه لايك الاي دي. دي فيتشر انت ما تعرفش تعمل زيها في الاس بي اكس العاديه، فاهم قصدي؟ لكن هنا انا كده بديك كلين يو ار ال بتاع اي ريسورس عندي ان انت تفتحه وتبص عليه. حته بقى ان انا ممكن اقول لك انت مالكش تيدت 2 او مالكش تيدت رقم 6، ده ملوش علاقه بالويب. المفروض في الدومين لاير ورا ده بيتسمى داتا سكيورتي، ان انا ساعتها ممكن يبقى عندي داتا سكيورتي بتقول ان الناس اللي ايداتهم كذا مين اللي يعرف يأديت فيهم، الادمنز او فلان او فلان. ماشي، لكن لما تعمل سايت عادي المفروض ان الريسورس بتاعك لما تقدر توصل له باليو ار ال تأديته بجاست يو ار ال، وكل ريسورس ليه يو ار ال بتاعه، يعني ايديت 3 غير يو ار ال ايديت 4. فده فيتشر like Facebook like LinkedIn you can access resource معين just by writing ال URL بتاعه. طيب انا عايز بقى دلوقتي هضيف اي يوزر هنا، فاكتب هنا مثلا الاء وعلاء الاء علاء. ماشي. ومحمد حامد. طيب بص انا عايز اعمل دلوقتي احط تكست بوكس وزار سيرش، اما ادوس انا ببقى اكتب في التكست بوكس جزء من اسم الانسان، فتروح في الداتابيس تجيب لي او انت تعرض لي في الجريد اللي تحت ديت كل الامبلويز وير النيم بتاعهم لايك مين اللي انا كاتبه في التكست بوكس. ماشي، عشان اعمل الكلام دوت فالاول انا هبدا ان انا عايز اعمل ايه؟ تكست بوكس. فاجي هنا الكلام ده في الاندكس، فاعمل هنا ممكن اروح في بوت ستراب عشان تعمل حاجه شكلها حلو. شايفين الفورمز ديت؟ فاكرين اللي هي كانت انلاين، الحاجات اللي شبه كده؟ في واحده منهم لو نزلت شايفين ده يناسبني، بس مش عايز بس كلمه ايه؟ الصفر صفر واس دولار ديت، يعني ده كده شكلهم حلو مع بعض. فممكن اخد مين؟ المارك اب بتاعهم.
طيب في هنا الاو اس دولار دي مش عايزها، والصفر صفر اللي هو عاملها مش عايزها. طب حد بقى دلوقتي شايفين الاس ار دوت؟ هو هنا دلوقتي في الفورم دي انا عندي لازم يبقى فيه تكست بوكس وزرار. فين التكست بوكس؟ الانبوت التايب تكست اهو، وزرار البطن اللي اسمه ايه يا جماعه؟ سبميت. هو دلوقتي لو تلاحظوا هنا وانت بتكتب شايفين مكتوب كلمه ايه؟ اماونت. هو مطلوب في البوت ستراب ان انت لو حطيت على اي تكست بوكس واخد كلاس فورم كنترول شايفينه وقلت له بليس هولدر يساوي فاليو، الفاليو دي هي هتبقى مكتوبه كده از ووتر مارك. فانا ممكن اقول له هنا تايب هير فور تو سيرش مثلا اي حاجه، دي ووتر مارك هتبقى ظاهره اسمها بليس هولدر. طب تعالوا نشوف، والزوار دوت هو مسميه ترانسفير كاش، انا هسميه سيرش. نشوف شكل الصفحه بس، احنا مش عاملين اتش ام ال بس يعني دلوقتي. نرفرش ديت زي الفل، ماشي ده كويس. فانا عايز اكتب حاجه كده وادوس سيرش، ايه اللي يحصل؟ دي تتفلتر. طيب دلوقتي حد عنده فكره، هو انا دلوقتي الصفحه دي عشان ترجع كل، هو انا لما ادوس سيرش ايه اللي المفروض هيرجع؟ صفحه ايه؟ الاندكس برضه صح ولا لا؟ نفس الصفحه يعني هترجع لك هي بس الفرق اللي ايه الفرق الداتا اللي بتتعرض داتا اقل، صح؟ يبقى انا عشان اصلا اعمل سيرش المفروض اصلا كنت انا عايز اجيب صفحه اللي يا جماعه الاندكس ترجع لي هي بس ايه اللي يحصل؟ الفاليوز مالها اقل. طيب صفحه السيرش مين اللي بيمثلها عندي في الام في سي هنا في الكنترولر ده؟ صفحه الاندكس سوري، بيمثلها الاكشن ريزلت اللي اسمها ايه؟ اندكس. لو انا جيت هنا وقلت باخد string keyword، keyword ده ينفع انت تبعته لي عن طريق ايه؟ البارامترز اللي في الام في سي عن طريق ايه؟ ثلاث حاجات، يا اما ايه؟ كويري سترينج، يا بوست الداتا، يا رايل سيجمنت. اسهل حاجه ممكن اعملها في حياتي الكويري سترينج، صح ولا لا؟ يعني تعالوا هنا دلوقتي والصفحه دي موجوده، لو واحد انا هحط كده مش محتاج ماشي خلي بريك بوينت هنا شغاله زي الفل اهي. لو واحد راح هنا، دي صفحه الاندكس اللي هي في الاول، خد اليو ال ده كوبي وراح في حته على جنب وقال علامه استفهام كي وورد ايكوال هاي اي تي اي، تمام؟ وداس انتر، مين اللي هتيجي؟ هتيجي هنا، لان ليه؟ ده كويري سترينج صح ولا لا؟ واليو ار ال بتاعي الديفولت هوم وعلى امبلوي، فجت هوم سوري امبلوي على اندكس، فامبلوي على اندكس جت لي هنا وكي وورد مالها هاي اي تي اي. يبقى انا دلوقتي لو الراجل قدر ان هو يكتب يو ار ال في الكي وورد بتاعته هقدر ارجع له يا جماعه ريزلتس. ليه؟ جيفن دي انا ممكن اعمل هنا دلوقتي بقى اكتب سي شارب كود اللي فلتر. يعني تعالوا هنا دلوقتي نخلصها هنا، انا ممكن اجي هنا دلوقتي مش الامبلويز يساوي امبلويز دوت جيت اول دوت اوردر باي الامب نيم. انا بعد الجيت اول مش هقول له لا جيت اول بس كده، هقول له دوت ايه؟ وير، بالظبط كده الامب جوز تو امب دوت، هو تقريبا كان فيزياء عايز يقف شويه، عندي الدنيا بطيئه جدا. طيب انا هسيف كده، هقفل السولوشن واجرب افتحه. هو كان فيزياء ساعات وهو شغال كده بيخلي الدنيا عندي تقف خالص. هقفل دول. طيب نرجع هنا تاني يا جماعه. دلوقتي انا عايز، انت باعت لي ايه؟ كي وورد، وانا عايز اجيب كل الناس اللي النيم بتاعهم لايك النيم ده، لايك الكي وورد ديت.
عشان تعمل لايك في الانتي فريم ورك او في لينك عموما بستخدم كلمه ايه؟ ايه اللي بتخلي اعمل لايك؟ هو اولا الام دوت نيم، لا مش سب سترينج، في بيجين ويز واند ويز، تمام، وفي حاجه اسمها كونتينز. كونتينز ديت لو كتبتها هنا هتعمل هي اوتوماتيك في السيكوال سيلكت وير النيم لايك، يعني كونتينز دي هتتقلب لايك. فانا هقول له جيب لي وير الام دوت نيم دوت كونتينز الكي وورد دي، مظبوط؟ اما كده هيجي لي الامبلويز، كده جالي مش كل الامبلويز، جالي الامبلويز اللي مالهم، اللي عندهم الكي وورد ديت. طبعا انا ممكن تبقى الكي وورد دي فاضيه، لو فاضيه المفروض ابقى بجيب الجيت اول بس، يبقى انا هنا المفروض اعمل if string dot is null or white space keyword. في حاجه اسمها is null or empty و is null or white space، الافضل منها is null or white space، افضل من empty. white space ده لو الراجل بعت لك مسافات هتعتبر برضو فاضيه، انت مسافات عايز تسيرش عن واحد باعت لك 6 مسافات، لكن لو is null or empty لو انت بعت لها 6 مسافات هتقول لك دي ولا null ولا empty، دي 6 مسافات. لكن لما بتقول له انا عايز اشوف هي null ولا وايت سبيس، المسافات كتير دي بتعتبر وايت سبيس. فبقول له لو انت عندك الراجل الكيورد ديت null او وايت سبيس، المفروض هنا بقى هنعمل var i او سوري i in number of employees، او هقول لكم حاجه حلوه، شايفين ده كده؟ انا هحطه فوق خالص وهشيل منها الوير، كده دي راحت الداتابيز؟ لا. امتى بتروح الداتابيز؟ لما تلوب او تقول له يا جماعه تو ليست. هقول له بقى دلوقتي لو الكي وورد ولا نل ولا وايت سبيس، يبقى كده في يا جماعه باعت حاجه، هقوم قايل الامبلويز اللي فوق دي شايفينها اللي هي لسه ما راحتش لمين؟ الداتابيز، تساوي هي نفسها دوت وير، فكده بقى بند عليها، تمام؟ دوت وير امب جوز تو امب دوت نيم دوت كونتينز الكيورد. في حاجه زعلانه؟ هو بيقول ايه؟ ماشي، هو تقريبا زعلان عشان الاوردر دي، ماشي، يعني زعلان عشان بعمل دي انيفربل ودي كواريبل، فاحط الوير كده. احنا لسه ما حطيناش يا جماعه الاوردر باي، فهقول له هنا يا فيو خدي الامبلويز اللي معايا فوق بغض النظر احط عليها الوير او لا، لان دي بتاخد اوبجكت فدي اي حاجه تشتغل بيها، دوت اوردر باي الامب جوز تو مين؟ امب دوت مين. كده انا عملت ايه؟ انا الاول جبت مين يا جماعه؟ الاول، ما حطيتش الوير كونديشن غير لو ايه؟ لو في كي وورد، وبعد كده حطيت الاوردر باي، فهي يا اما هتبقى جيت اول مع الاوردر باي يا جيت اول مع الوير والاوردر باي، ولسه ما رحناش الداتابيس. كده لو انا عملت بيلد وجيت هنا انا شايف كل امبلويز، هاخد كلمه حسن دي واقول له علامه استفهام كي وورد ايكوال حسن. هرن ماشي، هات اللي هي كي وورد ايكوال حسن دي تاني. شايفين جابت ايه؟ حصل عادي، جاب لنا الليست اللي انت مفلترها ووصيتها انت كده كده للموديل، الموديل بيلوب عليها ويقوم عارضها لك. احنا بقى عايزين هنا اما اكتب هنا تعمل ايه؟ تعمل لايك اللي موجود فوق ده. يعني انا لما بدات الصفحه كده هل كان في مكتوب اي حاجه فوق؟ طب اما انت بتروح، وده البيست براكتس، اما بتروح على جوجل هل مكتوب فيه حاجه فوق؟ طيب اما تروح على جوجل وتكتب اي حاجه وتقول له سيرش، هتلاقيه راح قام كتب لك اللي انت كاتبه وحطه لك في اليو ار ال، وراح للصفحه تاني بتاع جوجل. بس صفحه جوجل لما جالها كي وورد قامت عامله ايه؟ واخده الكي وورد وعارضه لك الحاجه ومرجعها لك. ماشي؟ فاحنا عايزين نعمل زي جوجل، اللي هو لو انت كتبت حاجه هنا انا اخدها احطها فين؟ وادوس انتر، فهتروح كده كده ساعتها لصفحه مين يا جماعه؟ الاندكس تاني، اللي هو مانيوالي كنت هتعمله لو هتعملها بايديك. هتروح لصفحه الاندكس بس بعت لها كي ووردز، هتقوم هي مرجع لك الداتا اللي بتميت الكي وورد ديت. ازاي نعمل الكلام ده؟ عشان انت اليو ار ال دوت يتغير،
هرجع هنا اندكس. لازم تعمل فورم، ماشي؟ عشان تعمل فورم، الفورم لازم بديها معلومه، يا الميثود اول حاجه، يا اما ايه يا جيت، يا اما يا جماعه بوست. لو انا عملت بوست، هل الحاجات بتتحط في اليو ار ال؟ ما بتتحطش في اليو ار ال، بتتبعت للسيرفر بس جوه الايه يا جماعه؟ البوست ديت. لو عملت جيت، دي معناها ان اليو ار ال اللي موجود معانا هنا ده، يعني انا ممكن اكتب له مثلا لول على هاي، معناها الفاليوز اللي في التكست بوكس اللي جوه كلها هتتاخد وتتحط على مين؟ اليو ار ال ده، بس هتتحط از ايه يا جماعه؟ كويري سترينج. يعني هنا ده انبوت تايب تكست، انا مش محتاج اي دي، انا عشان يبقى في فورم ايه اللي المفروض احطه؟ ايه الفاليو اللي احطها؟ النيم، فانا هقول النيم كي وورد، صح؟ دلوقتي لو انا دوست سيف والفيرب كان جيت، هيتاخد اليو ار ال اللي كان مكتوب اللي هو لول على الهاي ده، ويتاخد الفاليوز اللي كانت موجوده في الفورم، هنا حاجه اسمها ايه؟ كيورد، فهيبقى علامه استفهام كيورد ايكوال الفاليو اللي مكتوبه في التكست بوكس لحظه ما انت دوست سيرش. كده اتعمل يو ار ال بالشكل ده، كيورد انت لحظه السيرش مثلا كان مكتوب هاي، فمكتوب لول على الهاي، علامه استفهام كيورد ايكوال هاي. هيتعمل ساعتها فيرب اسمه ايه؟ جيت اجينست ان يو ار ال، اليو ار ال دوت. طيب اما بيتعمل بقى جيت فيرب، ايه اللي بيحصل؟ البراوزر لما انت تعمل جيت فيرب من جوه الفورم، بيعتبره اكنك دوست على الهايبر لينك. الهايبر لينك مش قلت لكم بياخد الهايبر لينك اللي انت موجود في الهايبر لينك يحطه فوق؟ يعني لو في هايبر لينك على جوجل ودوست عليه، ايه اللي هيحصل؟ هيتكوبي ويتحط فوق ويتداس يا جماعه انتر. اما بتعمل فورم ونوعها جيت، بيتعمل ايه؟ بيتاخد اليو ار ال اللي جوه، وقبل ما يتاخد يتحط عليه كل الفاليوز اللي في الفورمه از كي از كويري سترينج، يجي بتعمل لنا يو ار ال اكبر زي اللي اتعمل لنا ده دلوقتي. بعد ما يتعمل اليو ار ال الاكبر ده، يتاخد زي ما هو كده، يتحط فين؟ في الادرس بار، ويداس عليه يا جماعه انتر. كده ده هيروح للسيرفر ويعمل فيرب نوع ايه؟ جيت. واليو ار ال اللي انت شايفه كيوزر هتلاقيه مكتوب عليه الحاجه بالكي وورد بتاعتك ديت او بالكويري سترينج. تعالوا نجرب نشوف الكلام ده. انا لو ما عملتش اي حاجه كده، يبقى ساعتها الاكشن يو ار ال هيبقى ايه؟ اللي هو مكتوب فوق، ماشي؟ طيب تعالوا نجرب كده. انا هعمل هنا باتون نوع سبميت، ماشي؟ اللي هو سبميت فور مي. هرفش البيج ديت اهي، مفيش اي حاجه في اليو ار ال فوق، واكتب اي ال واقول له سيرش. بصوا على اليو ار ال، ايه اللي حصل؟ الفورم البراوزر في البوست ما بيعملش في البوست كان بياخد بوست الداتا ويبعتها للسيرفر. اما بتبقى الفورم نوعها جيت، بيتاخد اليو ار ال اللي كان موجود. اليو ار ال قال لها مين اليو ار ال؟ قالت له اليو ار ال بتاعي هو الصفحه، قام جابه. قال له ثواني هحط معاك كوري سترينج بتاع الحاجات اللي عندي. اتعمل يو ار ال كبير، خدوا البراوزر وقام حاطه فين؟ فوق، وداس انتر لوحده. فهو اوتوماتيك كده البراوزر ريدايركت مع نفسه، او هو اكنه يعتبر اكنه راح مع نفسه على اليو ار ال دوت. اليو ار ال اللي كان موجود ابند عليه يا جماعه الكوري سترينج، ماشي؟ طيب لو انا بقى قمت جيت هنا تاني ام او اتش عشان تيجي محمد، ايه اللي هيحصل؟ انا كاتب يو ار ال في الاتش ميل، هنا كاتب يو ار ال مش كاتب اكشن. فايه اللي هيحصل؟ المفروض هناخد انهي يو ار ال؟ اللي فوق، بس بياخده باستبعاد الكويري سترينج. يعني هيرجع ياخد مين تاني؟ ديت صعبه. وبعدين يقوم جاي على الفورم يمسك كل التكست بوكسز، النيم ايكوال للفاليو، النيم ايكوال للفاليو، النيم ايكوال للفاليو، يحطهم از كويري سترينج، ويقوم ساعتها يتعمل يو ار ال اللي هو حاطه على الحاجه ديت، ويقوم كاتبه فوق ودايس انتر. فتعالوا كده ما نشوف ام او اتش. ده لايك السيرش اللي بيتعمل في جوجل، ماشي؟ صعبه؟ طيب اخر حاجه دلوقتي، لو انتوا يعني قادرين، ممكن اعمل لكم هنا اوتو كومبليت. اما تكتب تلاقيه اوتوماتيك ايه؟ بيطلع لك اسماء الناس اللي في الداتابيس، ماشي؟ في كل حاجه. بص anything you can do it with this .NET تعمل بالام في سي. طيب عشان نعمل اوتو كومبليت، هو في عندي نت اصلا؟ في حاجه اسمها جي كويري يو اي كومبوننتس. لو انت
كتبت جي كويري يو اي اوتو كومبليت، هيرجع لك كده صفحه بيقول لك ادي ازاي تعمل اوتو كومبليت بالجي كويري، وكاتب لك هنا يقول لك تكتب اي حاجه وانا هكمبليت معاك، شايفينه؟ وشرح لك هنا في السامبل ازاي تعملها. فالسامبل ببساطه كده انا هوريكم السامبل، هو سطر كود بتكتبه. بس قبل ما تعمل سطر كود هو بيقول لك اعمل لي ميثود في السيرفر سايت بتاعتك. لا جي كويري دي مش معموله عشان الدوت نت، معموله لاي حد. اعمل لي ميثود في السيرفر. الميثود دي انا هديها كي اسمه تيرم، يعني بتاخد بارامتر، يعني الميثود تعمل بميثود بتاخد بارامتر اسمه ايه يا جماعه؟ تيرم، نوع سترينج. يبقى انت تعمل ميثود بتاخد سترينج ايه؟ تيرم. انا هبعت لك التيرم كجي كويري، مالكش دعوه انت هبعته لك ازاي. بعد ما ابعته لك انت جوه الميثود المفروض تروح بالترم ده تسيرش في الداتابيس بتاعتك، تجيب الناس اللي انت عايز تجيبهم لي اللي بيماتشوا الترم ده، تجيب اسماء، تجيب افلام، تجيب اللي انت عايزه، وترجعهم لي از جيسون ريزلت. ليست سترنجات كده از ايه يا جماعه؟ جيسون. مش احنا الام بي سي اعرف اعمل بيها ويب سيرفيس؟ تاخد حاجه وترجع جيسون. يبقى انا دلوقتي اول حاجه لازم اعملها، لازم اعمل ميثود بتاخد تيرم وترجع جيسون، صح؟ تعالوا نعملها دلوقتي بالكنترولر. هعمل هنا public action result وهسميها كويك سيرش، ماشي؟ دي بتاخد سترينج ايه؟ اللي قايل الكلام ده الدوكيومنتيشن، يعني انت لو قريت الدوكيومنتيشن بتاع الاوتو كومبليت هيقول لك كده لازم تعمل ميثود بتاخد سترينج تيرم، ماشي؟ هنا بقى المطلوب ايه؟ ارجع لك ممكن سترينج اري، بس السترينج اري دي ارجعها لك في صوره في الاخر جي سون. فانا مش عايز طبعا اروح ارجع لك ستاتيك سترينج، عايز اروح الداتابيز اجيب النيمز بس اللي بيكونتينوا الحروف دي، اجيب منهم اول 10 وارجعهم لك. مفيش حد اما بيجي يعمل اوتو كومبليت بيرجع لك الداتابيس كلها. افرض في مليون ريكورد بيماتشوا، هرجع لك في الاوتو كومبليت مليون واحده؟ برجع لك التوب 10 او التوب 20 اللي بيماتشوا معايا. فاحنا هنعمل ايه؟ هقول له امبلوي سيرفيس دوت جيت ايه؟ هات لي كل الناس اللي النيم بتاعهم دوت نيم كونتينز مين؟ الترم ده. هيجي لي ساعتها ممكن يجي لي مليون، انا ما اعرفش بقى في الداتابيس هتكبر لحد ايه. فهو قايل له ايه؟ معلش دوت تيك 10 بس. صعب كده؟ وممكن اقول له كمان دوت اوردر باي امب جوز تو امب دوت نيم. ماشي. دلوقتي الكلام ده المفروض يرجع زي ما قلت لكم، مطلوب لازم يرجع كايه؟ جيسون. انا لو قلت له كده ايه اللي هيرجع؟ لسته امبلويز ولا الاسماء بس؟ جيفن الكويري ده، الكويري ده كده انا مش عامل بروجيكشن، مش قايل ايه الكولمز اللي عايزها، ففاضل بس حاجه واحده في الاخر اقول له دوت ايه؟ دوت سيلكت. انا مش عايز كل حاجه، مش عايز التيبل كله يرجع لي الناس اللي بيماتشوا، انا عايز بس ايه؟ لسته نيمز. فاقول له دوت سيلكت امب جوز تو امب دوت مين؟ نيم. فكده هيجيب لك لسته سترنجات بس، يعني الاوتبوت بتاع الراجل ده علي حسن الاسماء. هقوم ماسك الكلام ده واقول له ريتيرن، هو عايزه جيسون. انتوا عارفين الجيسون بتاخد اي حاجه تديها لها زي ما هي. فاقول له جيسون كده، ادي الاوبجكت اهو زي ما هو، واقول له عشان ده هيبقى بجيت فيرب allow get. طيب افرض الراجل بعت الترم فاضي، ماشي. طيب لو الراجل يا جماعه، لو الراجل كله معايا، لو بعت لي سترينج فاضي او بلانك او ام بي تي او وايت سبيس، ساعتها المفروض ما اروحش للداتابيس اصلا. الاحسن ساعتها تقوم مرجع له سترينج اري فاضيه، انت بنفسك ترجع سترينج اري فاضيه. فممكن نقول هنا ايه قبل ما الريتيرن دي؟ if string dot is null or white space الترم، فهريتيرن نيو string array اللينس بتاعها 0، ماشي. طبعا هو انا عايز جيسون، فساعتها هو قايل له ايه؟ الاري ديت لما ترجع لك كده جيسون فاضيه خليها جيسون. كده هيرجع له من الاخر اري جيسون فاضيه مفيش حاجه. خلصنا كده الكود اللي في السيرفر سايد. صعبه؟ يبقى ده اول حاجه هتلاقيها في الدوكيومنتيشن لو انت عديت عشان تعمل اوتو كومبليت. اعمل اي ميثود، الميثود دي بتاخد حاجه اسمها ايه؟ تيرم. احفظ بقى اسم الميثود وتعالى بقى للجافا سكريبت. نروح للكلاينت سايد.
دلوقتي اول حاجه لازم تضيف الجي كويري يو اي جافا سكريبت ستايل، وجي كويري يو اي جافا سكريبت السكريبت بتاعها، يعني الستايل والسكريبت. عشان اضيف حاجه زي كده انا هضيفها في الماستر بيج. الماستر بيج هنتكلم عنها بكره ان شاء الله، بس حاليا هي موجوده فين؟ في الشير. لو انا جيت في الشير ده الاقي لي اوت فوق هنا بتحط الستايلز، وفي اخر الصفحه بتحط السكريبتس. فانا هاجي في الفوق بعد الستايلز بتاعتهم هبص هنا في كونتنت، هل في جي كويري اي؟ مفيش جي كويري اي. تعمل ايه؟ تقوم انت رايت كليك كده مانج نو جيت باكجز، ماشي؟ دي هتنزلها لك من النت وتحطها عندك في السولوشن في المكان المظبوط. هقول له انا عايز جي كويري يو اي، شايفين؟ جابها اهي. هقول له ايه؟ انستول. هينزلها بالجافا سكريبت بتاعتها بالستايلات كل حاجه. شايفين هنا في فولدر ذات مش انا اللي عامله، اسمه ايه؟ سيم. ده جوه منه احنا الكونتنت دي فيها الستايلات بتاعت جي كويري يو اي. في واحد منهم اسمه اول. ده ستايلات الجي كويري يو اي عباره عن لو انت عايز مثلا تعمل اوتو كومبليت بس ارمي الاوتو كومبليت، لو انت مش عارف هتعمل ايه او الديفلوبر هيعملوا ايه ممكن ترمي اول. فده فايل مجمعهم كلهم، ماشي؟ وبعدين فانا هرمي الاود دلوقتي كده. لمينا الكونتنت نروح على جافا سكريبت هلاقي اتعمل جي كويري يو اي، شايفينه اهو، هو المونيفايد. فاروح ارميه في السكريبتات في اخر اللاي اوت. طيب بعد ما خلصت الكلام ده انا بقى عايز ايه؟ الاوتو كومبليت يحصل لانهي تكست بوكس؟ مش كل حاجه في الحياه ده، صح ولا لا؟ طيب عشان انت تعمل اوتو كومبليت الجافا سكريبت محتاجه منك معلومه واحده. ايه المعلومه؟ هي ايه الميثود اللي في السيرفر سايد اللي هروح نكلمها؟ عشان ساعتها هي هتقوم عامله لها اجاكس كول مع نفسها وتبعت لها التيرم وانت بتكتب تاخد السترنجات تقوم هي عرضها. يبقى هي محتاجه مني بس معلومه، ايه هي؟ اسم الميثود. هو بيسموه هنا السورس في الدوكيومنتيشن، بيقول لك انا عايز السورس بتاعي. السورس بتاعي اللي هو ايه؟ الميثود اللي انت عملتها عشان اكلمها. انا بقى ما بحبش ان الديفلوبر يقوم جاي هنا عامل للتكست بوكس ده اي دي ويستخدم، يعني هنا دلوقتي اسم الميثود. تعالوا انا هوريكم هنا الامبلمنتيشن الاولاني اللي هعمله. هعمل هنا التكست بوكس ده اديله اي دي كده يونيك، هو الاي دي ايكوال اوتو اي تي اي مثلا، اوتو كومبليت او اوتو كوم كده. هروح هنا في اللاي اوت بعد الجافا سكريبت ديت انا هضيف سكريبت. انا عارف المفروض احطه جوه الصفحه بس انا هحطه هنا عشان اخلص على طول. سكريبت دوت احنا كلنا في ماستر بيج والبيج هيبقوا في الاخر صفحه واحده، فالسكريبت ده هيفاير على البيج بتاعت الاندكس وعلى كل الناس. ينفع اقول له اس دولار هاش الحاجه اللي معايا دي، صح ولا لا؟ وباجي اقول له دوت، هو عشان بقى تعمل اوتو كومبليت ببساطه هقول له التكست بوكس اللي انا معاك ده اللي قايل لك عليه دوت اوتو كومبليت. هيسالك عن اوبجكت عايز منك معلومه واحده، ايه اللي قلت لكم عليها؟ السورس. ايوه بالظبط، اللي هي اسمها ايه؟ سورس. هو هنا مسميه في الدوكيومنتيشن سورس. فهنا هقوم كاتب السورس ايكوال ماشي سورس. هنا هقول له سلاش على امبلوي على كويك ايه؟ سيرش. هو مالكش دعوه، هو هيعمل جيت بوست، هو مش يعني مالكش دعوه بالتيرم، هو قال لك اسم الميثود بس. كده ده يشتغل، بس انا مش عايز كده. انا عايز ان مش كل ما واحد يجي يعمل تكست بوكس عايز اوتو كومبليت اجي ازود سطر هنا. يبقى كده لو حد في صفحه ثانيه راح عمل تكست بوكس هاجي اقول اس دولار التكست بوكس الثاني انا عايز اوتو كومبليت واحدد له الميثود. لا انا عايز اعمل ايه؟ عايز ان كل حد عمل تكست بوكس زي ده انا مش عايز منه اي دي ولا حاجه، يحط هنا اتريبيوت تقول ايه السورس بتاعه، صح؟ فاحنا الاتريبيوت دي هعمل اتريبيوت مش موجوده اصلا في الاتش ام ال، يعني اتريبيوت نون ستاندرد، وهسميها داتا. انا اللي مسميها الاتريبيوت دي داش اوتو كومبليت، صح؟ يبقى انا كده عامل اتريبيوت في التكست بوكس اسمه ايه؟ داتا داش اوتو كومبليت. واي حد عايز يعمل تكست بوكس عليه اوتو كومبليت يعمل نفس الباترن، يعني هقول للناس في البروجكت يعملوا كده. جوه منه كل واحد يكتب ايه؟ الميثود اللي هو عايز التكست بوكس بتاعه ده يتملي منها. هنا انا الميزه ان انا جوه الصفحه ممكن استخدم الهيلبرز، صح ولا لا؟ فالهيلبر ممكن اقول له يو ار ال دوت ايه؟ اعمل لي يو ار ال، اكتب لي انت اليو ار ال بتاع الاكشن اللي اسمه. انا كده كتبته وكمان بطريقه كويسه،
ما كتبتوش هارد كودد. طب فكده اما احنا هنرن الصفحه ديت، لو سيفت كده ورحت هنا هتلاقي ان لو وقفت على التكست بوكس شايفين الاوتو كومبليت يساوي على امبلوي على كويك سيرش. كده مين اللي كتبه؟ الام في سي. تمام. والديفلوبر اللي هو بيعمل التكست بوكس دوت كان عنده انت ليسنس فاستخدمه. بعد ما عملت كده بقى ارجع تاني للجافا سكريبت. يبقى كده كل تكست بوكس عمل ايه؟ عمل اتريبيوت اتفقنا يسميه ايه يا جماعه؟ داتا داش اوتو كومبليت، يكتب جوه منه اليو ار ال بتاعه. نعمل ايه؟ نيجي هنا لو انا عايز اسيرش عن كل الحاجات اللي في الصفحه اللي فيها اتريبيوت اسمه داتا داش اوتو كومبليت، اعمل ايه؟ يعني طب لو انا في الصفحه عايز اجيب كل الحاجات اللي عندها كلاس اسمه احمد، بكتب دوت احمد. ساعتها دي هتجيب ايه؟ مش شرط اليمنت واحده، اي اليمنت اتش ام ال اليمنت تكست بوكس بقى وات ايفر عنده كلاس اسمه ايه يا جماعه؟ احمد. لو انا بقول لك جيب لي بقى بجي كويري كل الاليمنتس اتش ام ال اليمنتس اللي موجوده في الصفحه اللي عندها اتريبيوت اسمه كده اكزاكت داتا داش اوتو كومبليت، اعمل ايه؟ بتفتح سكوير براكتس وتكتب اسم الاتريبيوت. دي معناها ايه؟ يا جي كويري روحي سيرشي عن كل الناس السكوير براكت يعني هاز اتريبيوت، اللي هاز اتريبيوت اسمه ايه؟ داتا داش اوتو كومبليت. ده اللي انا عامله كاستم حاجه يعني مالهاش علاقه بالام في سي ولا شمال. كده هيرجع لي التكست بوكسز اللي فيها داتا داش اوتو كومبليت، ممكن يبقى واحد ممكن يبقى اثنين ماليش دعوه، مش فارقه معايا. بس هم عشان ممكن يبقوا كتير هستخدم ميثود اسمها ايتش. ايتش دي هتعمل ايه؟ لو هم واحد او اكتر هتخليني اعمل ايه عليهم؟ الو. ايتش دي بتاخد مني فانكشن بكتب جوه منها اهي الفانكشن الكود اللي انا عايز اعمله على كل واحده. هدي كده كات. يبقى انا كده عملت ايه يا جماعه؟ قلت اس دولار كل الحاجات اللي عليها كلمه ايه؟ داتا داش اوتو كومبليت. هاتهم لي وهنعمل ايه عليهم؟ هنلوب. بعد ما هلوب بقى انا جوه كل لوبايه عايز امسك الايتم اللي انا بلوب عليها دلوقتي. عشان تمسك الايتم اللي بتلوب عليها اسمها اس دولار زس. صعبه؟ فكده انا ماسك مين؟ التكست بوكس اللي عليه اوتو كومبليت اللي جالي او الدروب داون اللي عليه اوتو كومبليت وات ايفر، انا ما اعرفش هو مين، بس انا اللي متاكد منه ان دي حاجه عندها اتريبيوت اسمه ايه يا جماعه؟ داتا داش اوتو كومبليت. هقوم قايل اس دولار زس وفاكرين بقى دوت اوتو كومبليت، يبقى همسكها هي واقول له حط لي عليها مين؟ الاليمنت اللي ما اعرفش انا بلوب عليها حط لي عليها اوتو كومبليت. والسورس يساوي مش المعلومه بتاعت الاوتو كومبليت يو ار ال موجوده في الفاليو بتاعت الاتريبيوت اللي اسمه اوتو كومبليت، فهقول له المعلومه تجيبها منين؟ من اس دولار زس الاليمنت اللي معايا دوت الاتريبيوت، اتريبيوت يعني الفاليو بتاعت الاتريبيوت اللي اسمه ايه؟ اوتو كومبليت. كده ده سوليوشن جينيريك. هتكتبه كام مره في حياتك؟ مره واحده. اي حد عايز يعمل اوتو كومبليت في حياته يعمل داتا داش اوتو كومبليت اتريبيوت ويكتب اسم الميثودز اللي هي بتاخد تيرم. ماشي؟ نعمل الكلام ده كده. سوري. ماشي. دوت اتر اللي اسمه داتا داش اوتو كومبليت. واقفل ده كده. بس فكده انا قلت له السورس يساوي وانا جايب بقى الفاليو هتتكتب بقى تتبست وتتحط هنا. نرن الكلام ده وبقى بس تركايه واحده هوريها لكم في اثناء الرننج. البراوزرز فيها ان هي بتوتو كومبليت، مش انت وانت بتكتب في جوجل بيكمل واحده؟ اما انت تعمل يور اون اوتو كومبليت المفروض تديسيبل مين؟ بتاع البراوزر. فانت معلومه كده بس نعملها دلوقتي. اما حد يعمل اوتو كومبليت تقول له ايه؟ في اتريبيوت ده اتش ام ال 5 اتريبيوت يعني معروف على التكست بوكس اللي هيبقى فيه اوتو كومبليت تكتب اوتو كومبليت. شايفينه ده؟ دي بروبرتي اهو الانت ليسنس مطلعها، يعني دي حاجه بيلت ان في الاتش ام ال ايكوال اوف. دي معناها ايه؟ يا براوزرز التكست بوكس ده فكك منه، انا مش عايزك تعمل اوتو كومبليت النيتف بتاعك. لا البراوزر وانت بتكتبي في جوجل او اي حاجه ساعتها بيحاول يشوف لو انت زرتي الحاجه دي قبل كده بيسيب وراكي فبيطلع لك لسته تكملي منها. بس انا مش عايز كده، انا عايز اوتو كومبليت بتاعي انا. ماشي؟ فساعتها لو عملتي اوتو كومبليت بتاعك تديسيبل دوت. بديسيبله ازاي؟ اوتو كومبليت ايكوال ايه يا جماعه؟ اه. نرن كده.
شايفين ايه ال موجود علاء وعلي صح؟ هكتب ايه ال، شايفين؟ لما كتبت ايه بس اهو ده الاوتو كومبليت. ولو دوست سهم لتحت شايفينه؟ فساعتها ممكن اقول له كده. بعد ما اخلص بصوا بقى الميزه، مش التكست بوكس والزرار في فورم واحده، في فورم واحده انا حاططهم. لو حاجتين في فورم واحده، لو انت دوست انتر وانت اي تكست بوكس هتلاقيه اوتوماتيك راح على السبميت بتن وداس عليه لوحده. يعني انا كده جوه مين؟ تكست بوكس. فانا عايز اسيرش دلوقتي، انا علي حسن، ادوس على مين؟ شايفين فوق كتب ايه؟ خد اليو ار ال اللي كان موجود وحط عليه علامه استفهام كيورد يساوي عليه حسن. يبقى احنا كده عملنا سيرش، وعملنا كمان في التكست بوكس كمان يا جماعه انه يعمل ايه؟ اوتو كومبليت معايا. فهو لو جيت اهي كتبت ام، شايفين؟ محمد رضا، اقول له ماشي انتر انتر. وهكذا. لو انا قلت له سيرش كده، احنا كنا عاملين لما السيرش فاضي يرجع لك جيت اون. صعبه؟ طيب انا كنت عايز اديكم حاجات ثانيه كتير، بس الناس انا حاسس ان هم نايمين يعني، فهوقف وناخد بريك عشان الناس الجمعه النهارده.